وانا خطاني من سلايل عقيده اللي لهم بالطيب سيره وعنوان لنا مع معزي وواقف عتيده. سعود القحطاني من سلايل عبيده الذين لهم بكل طيب سيره اصحاب المواقف العتيده، ولطالما اطرب اذاننا باشعاره ذات المعاني العميقه والقيم الراسخه، فقد صاغ اجمل القصائد والاشعار في حب الوطن وقيادته. نعم، انه سعود القحطاني في غمار الشعر ضال. وانا بظل الله بظل نمري ظل الملك سلمان جاز للوفادة اللي رجال المجد فوق المشاري موارث السلف والجهامة كل على أصله لحتم الموقف يعود مجس راسي مثل راس النعامة نفسي عن العليا من صعود لصعود أقودها قود الجمال في خطامة وافتح لها باب عن الناس موصول. وكما يقال أن الأزمات تظهر الرجال، سعود القحطاني رجل المواقف الصلبة والمهمات الصعبة. سعود القحطاني رجل بحجم وطن، شكرا لك بحجم السماء. يا سيدي حبتي لك فريدة قربك فخر.